10 2015. الله اكبر. يا شباب الله يا جماعه. غارات من الطيران الحربي. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الحمد لله متجوز وعندي بنت. سوي لي اياها بطلي اسم بنتي امل. شغلي لي اياها. بوسيني ايوه. يلا ما تعذبي ماما مو. ما تعذبي يا ماما مو. عائلتي مهمة كثير إلي. بالنسبة لعائلتي طبعاً بقلق وبخاف كثير عليهم. بس عملي أنا عندي إيمان كبير بعملي بالإنقاذ بالدفاع المدني. لذلك بقول يعني أنا كل ما بكون بالإنقاذ بفكر فيهم. السلام عليكم. وين أبوك؟ وين أبو عماد؟ لبس؟ يلا قلل زيت، شارع المركز. معنويات عناصر دفاع المدني دائما عالية، دائما مرتفعة، ودائما هي بجاهزية مدار 24 ساعة. بس اللي بتمنوه طبعا كرجال دفاع المدني وأنا أولهم إنه هذا القصف يوقف. أمي بسوريا وضع لا يرثى له، وضع عم بتأزم من أسوأ لأسوأ. ما في شيء يطمن إنه رح يوقف هذا القصف. يعني وضع حزين، سوريا حزين. قبل ما انضم للدفاع المدني كان عملي بالمسلح بالمعارضة. انتسبت المعارضة المسلحة تقريبا 3 شهور، وكان بهذاك الوقت النظام كل حملته على المدنيين. فهون يعني أنا فكرت وقلت إنه يكون عملي إنساني أحسن من إنه يكون عملي مسلح، بإنه أنقذ روح أحسن من إنه قاتل روح. هو البيت؟ ايه. لا بدلست يا منجية. عايزين نسوي بعدها. بيضا خلق كله. العبد اختي. الضبع مش عياله كلها مش هيدا. يا سيدي الله الله لا ده طلع وين؟ سكري
بس عمالة سكر من هون انزلوا لانه دور زيادة كدفاع مدني صاحب القبعة البيضاء اللي أول الناس بيكونوا موجودين حالة القصف. الله اكبر. هذا اللي تحته واللي تحته، هذا اللي تحت هذا واللي تحته. شخص شجاع أكيد كلمة شجاع، ولو ما شجاع ما كان استمر في هذا العمل. شباب شفتهم هون طلعوا ولد أي إنسان يتعرض وفي أي مكان مجرد قصف كان تحت الإنقاذ، أنا هذا عملي، هذا واجبي، بغض النظر عن أي شيء، من أي شيء هو بيمتني، هذا عملي أنا. يا شباب انتم مساعد يا ماما ما مشي؟ انتوا واحد ما مشي ما بشي، بس هذا البيت مسكون، بس ما بعرف وين اخبر الزا، هو بتوقف البيت اللي برات البيت ما بعرف. هون؟ ايه هذا باب حديد انتم ما بنحس. ما حسيتوا طلع دخل كذا؟ وما بسمع مثل العاده. طب ندخل شو ندخل؟ بالكونك ما بدخل منه؟ والله فصرت اي ضربه اطلع عليها احاول قدر المستطاع انه اصل يعني للشخص اللي تحت الانقاض، ان كان طفل ولا كان كبير ولا كان صغير. طبعا اعده هذا اخوي، اعده انه يكون احتمال تكون اختي، احتمال تكون امي، احتمال تكون اخوي الصغير. باب من هون بطلع بس بالليل بجي. طب رايح فوق هيك ما ضل شي ما؟ فوق ما ضل شي، بس طلع ابن ابو محمود. ابو محمود ابو محمود طلع علي عمي صوت كذا. معناتها رايي هون. معناتها محمود. الحمد لله. الحمد لله يوم ما حصل له شيء. ايوه انتوا حاولوا تقصوا عليه، يعني خلوا عينكم عليه انه هذا هذا طلبوا بالبنايه كلهم فتحوا. يعني ما تنسوا. ايش بتسموا نحن؟ فوق عندي شويه مشهد تبع عندنا. يلا خلص هذا يا شباب. يمكن فيني شي شهيدين وعدد من الجرحى، يا احصائيه ما محدده لحد الان. لا ما بيصير، الحين توجه المركز. تعال السياره. فترة 3 سنين بالدفاع المدني عدى علي ناس كتير، يعني ماتوا بالقصف، عدى علي كتير ناس طلعوا عايشين. اباليات اباليات بس اعطيني ارس اشيل الفرشه ادور تحتها. بس بالارض شوي. والله أصعب شيء أشوف أشخاص ميتين، فهذا الشيء يعني بأثر فينا كتير. يا شباب لا عاد اقرب. جيبوا لي بس كيس جسات. وليد كيس جسات على السريع. ابا وليد هذا صرت أنا، هي وظيفتي وهذا عملي، وهذا اللي لازم إنه أقدمه للناس، أقدمه للمدنيين. وليد يا شباب الحمد بس قرايبين. يا شباب المال شغله يروح. اعطيني كفين اللي عندك. يلا ايد عصيان ايد عصيان. ما عصيان يلا بس. طلعت انا ما عصيان. يا عصيان رجع شوي. وليد طلع وليد. طالع تحيره
الوضع بسوريا كتير صعب، وبالأخص يعني الطيران الروسي اللي عم بيأذن النظام، واللي أنا ما بعرف يعني تدخل بحجة إنه ذريعة داعش، ولكن قصفه كله متركز على المدنيين. يوميا عم نخسر زملاء لنا بالدفاع المدني. حمام الدم ما بيوقف، بالعكس. خسرت 2 من أصدقائي كانوا هن كتير يعني عزيزين علي. كانوا بعملوا هن كانوا بإنقاذ المدنيين. إنه كانوا معنا وكنا عم ناكل سوا ونشرب سوا. بعد هالأسبوع نشوفهم إنه ميتين. الأصدقاء كثيرون استشهدوا. في مدينة حلب 30 شخص من الدفاع المدني صاحب القبعة البيضاء. الله يوفقك يا يوم، لا تتركني يا رب. بابا الله يوفقك، لا تتركني يا يوم. كل الناس يعني أو بمعنى كلهم غاليين. إن كان طفل يعني غير إنه كان ابني، شعور لا يوصف. يعني كمثال رح أذكر لك حادثة صارت معنا بحلب بمنطقة اسمها الأنصاري. تعرضت منطقة الأنصاري للقصف ببرميلين متفجرين. الأول يعني أوقع عدد من الجرحى، بس البرميل الثاني اللي هو اللي وقع عدد كبير من الشهداء. دخلنا أول ما دخلنا طبعاً هي منطقة مثل شبه ضيعة، هي عبارة عن شي 10 بيوت على الأرض، كل البيوت على الأرض. بهداك اليوم يعني كان العمل شاق وضلينا تقريباً عم نعمل بفترة 16 ساعة. وأنا بكل اعتقادي وتصوري وأنا بشتغل وبعمل تحت الأنقاض إنه عم ببحث على طفل يعني ميت. فسبحان الله، الله بده ما يخلينا نطلع نغادر المكان إلا إنه نطالع أو نسمع صوت. مجرد سماع صوته شعوري يعني لا يوصف. شعوري ما شفت الطفل. فهذا خلانا هيك، عطانا القوة إنه نتابع عملنا أكتر وأكتر، وعطانا أمل بإنه معناتها في أشخاص لسه عايشين. إنه بعد 16 ساعة وتحت الركام طفل لا يتجاوز عمره الشهر على قيد الحياة، وبين الغبار وبين الركام وبين الأسقف اللي كانت منهار عليه. لذلك سميناه طفل معجزة.
الولد كان عمره أسبوع، وأنا بهداك الوقت كان جايني عبودة عبد الحميد، كان عمره تقريبا أسبوعين. فما بعرف إيش هيك اللي دخل لمخيلتي، إنه تخيلت إنه هذا ابني، وصرت أبكي بهداك الوقت. يعني ما تحملت الموقف، صرنا نبكي أنا ورفقاتي كلياتهم. ما استشهد حدا من عندك؟ انت ما بتطلع دوره الا حدا. يا رب يضل سهل. ان شاء الله متامل بقى انتم بقى تنقلوا المعلومات للشباب جوا، لانه عندنا كثير ضغط تدريب، كل شهر تقريبا يمكن تعرفوا عنا اكثر من 3. يعني لشهر 3 لازم نخلص كل هاي التدريبات، لواحد 4 لازم يكون منتهي كل هاي التدريبات. ان şa Allah. Önce elimizde malzeme yokken sizin her zaman yaptığınız o insan temelli arama. Ne şekilde sesleniriz, nasıl vururuz, nasıl dinleriz ona bakacağız. بعدين رح ندخل في موضوع جهاز التنصت او الاستماع، انه بعد بيت مكان المصاب شلون بدنا نتوصل له. هل من احد يسمعني؟ Hiçbir şey duymuyorsa sensörlerin yerini değiştirsin. Söylesene abi. إذا ما كنت عمال تسمع شيء غير أماكن المجسات. Sen göster. Onlar değil. والله كإحساس يعني إحساس صعب هو إنك أنت تكون بعيد عن Her أهلك. zaman dizler düz duracak. يعني الحياة بدها تضحية، فنحن هلا عم نضحي بشهر كامل مشان نكتسب الخبرات. الدورة هي بتعنيني دورة المدربين من الخبرة اللي مالي مكتسبة، وبحسن التصرف أسرع كمان، لأني شغلتنا أولاً وأخيراً وأساساً هي السرعة وإنقاذ أكثر ممكن الناس من تحت الأنقاض. مين هم من حيان؟ حيان استشهد عنا 2 رمضان دعبول. شلون استشهد يا شباب؟ يا شباب استشهد مروان واحمد. مروان واحمد واخوهم استشهدوا. هدول 3 عناصر بالدفاع المدني. 3 بالدفاع المدني، 3 بالدفاع المدني، 3 بمركز واحد. يعني نحن بيري ما بعرف. الله هن مركز دفاع مستهدفين أي عنصر منا، كلنا مستهدفين يا اخي، كلنا مستهدفين. أي عنصر مستهدف أبداً. اليوم عم ننزل على حساب ان احنا يبعثوا لنا الخبر. رولون الفاتحه يا شباب. بسم الله الرحمن الرحيم. إن سوريا الكل العالم عم تتابع أخباره، وعم ما حدا يلاقوا له حل يوقف أي شيء لإرهاق الدم والمجازر اللي عم ترتكب. في حلب، وتفيد المعلومات الأولية بأن المقر استهدف بسيارة مفخخة. هونيك المنطقة كلها مسكونة، ما حد جي.
ايوه خيو ايه حجي يحكي معك ابو عمر، دي يطمن على ابنه، دي يطمن على اخوه، لانه هنيك قال بيشتغلوا يعني قريب بالمنطقه هنيك، يعني دي يحكي معك ابو عمر. السلام عليكم. ايوه يا ابو احمد، لو دعزبك الله يوفقك، انا الله بدق لهم الشبكه كلها وافي عندي، بدق لاخويا، بدق لابني، بدق ما حدا برد. بس لو دعزبك هيك طمن لي شوي هيك على الاهل وطمني عنكم انتم وشو. لا انت بس دخلت عند اخوي صبحي، اخوي صبحي هو بيجي لعنده، يعني اخوي صبحي بعرف ابني اذا هو هنيك ولا ما هو هنيك، الاخبار كلها عند اخوي صبحي بتلاقوا اياه. خلال أيام قليلة سقط مئات القتلى والجرحى من النساء والأطفال تحت الأنقاض، بينما يفر عشرات. يعني معناتها يعني هذا بدك تقول يمكن اقوى سياره انفخخت دخلت على حلب. يا الله بس هذا مين ما عرفت؟ عليه من الله ما يستحق والله هلا ما نحن رجعانين في الباص خبرني ابو عمر قال لي القصه 1 2 3 قلت له هلا دخلت على الفندق شو بدي احكي معكم قلت اطمن عليكم ابو عمر هذا ابني على اهلك كذا اطمن انه حدا بالام. انا بعمري ما شفت لا هيك دمار ولا هيك انفجار. هذا ابني. ايه الحمد لله، الله يطمن بالك. اي والله الحمد لله رب العالمين. يا خيو ايش ابني وايش ابن الجيران وايش ابن هاد وايش ابن هاد كلياتهم مالهم ابرياء، مالهم ايش لهم ذنب، بس ايش لهم ذنب مين ما كان يكون. داعش على الارض والطيران الروسي متجول. لك ست بنايات، ايش هي 6 بنايات؟ على راسي يا ابو جعفر على راسي. حسبي والله يعني بدنا نطمن عليكم شو بصير عنكم يعني والله ضل بالنا عليكم يعني قالوا سياره كبيره فخخه يهز السكر يهز. ما في هون حرب، ما في خراب، ما في دمار. بعد ما دخلنا الحدود سبحان الله تغيرنا من حال إلى حال. هذا يكون بسوريا بكون عم بشوف عنقودي مثل المسافة اللي بكون هيك معلية، ما بشوف غير عنقودي. لا ايه ما بشوف برامج ولا في حربي كمان، بشوف شيء يأذي أكثر مشان المضادات. سفري مو في صوت، صرنا نميز الصوت وشو صار عندنا خبرة الحربي من المدني والعسكري. تحصن يا بطل مو تتحصن بهالمبنى. تيجي لا تعطيني شي برميل إذا نزل برميل بشيل المبنى كلياته. هذا نتحصن ما عليه يا شباب. يعني أنا ابني عمره تقريبا 2 بيعرف شيء اسمه طيارة. كثير من الأحيان الطيران الحربي استهدف مناطق قريبة من بيتي، فابني اللي عمره 2 يرقد لعندي ويلفني يقول لي بابا بوم. هلا راح تشوفوا بشكل عملي انه شلون انتم بدكم تعطوا درس عملي للمتدربين باطفاء الحراق. اهم شيء ايش قلنا نحن؟ جوان. يبدو أن محنة المدنيين السوريين قد دخلت هذه الأيام فصلا جديدا مع بلوغ الحملة الجوية للقاذفات الروسية مستوى قياسي من الغارات والقصف، خاصة على حلب وريحان. على الطريق يعني 200 غارة
عم بضرب بالنهار 200 غاره والصواريخ غير صواريخ القضيب. 200 غاره باليوم؟ كل صاروخ بخرب حاره كامله. الدفاع المدني انتم الابطال، نسال الله يحميكم جميعا. طبعا يعني خايف هو، بس ان شاء الله مسلمهم لله سبحانه وتعالى، يعني مسلمهم اهلي وزوجتي وبنتي. The latest slaughter in Syria is a war crime, say France and Turkey. For the UN, missile attacks on hospitals and schools in rebel-held areas that left up to 50 civilians dead were a violation of international law. Médecins Sans Frontières says either the Syrian government or its main supporter, Russia, was responsible. هو تحت الأنقاض بس مو معروف شيء عن الموضوع. 3 تحت الأنقاض. هو رفقات 2 طلعوا واحد متوم لاقينه فوق، هني قربوا للتحليل قسم التحليل. طالعين ضايل 3 هلا ليكوا بعتوا منشور انه ساعتهم 3 كتبوا اسم اخو بيناتهم. يا اخي طواز اسمه. عم اريده يبكي. انا صار فيا مثل ابو زيد. احسن انا اخوي استشهد 5 اشهر. طلعت لي دورة في اسطنبول مدرب مثل هي الدورة. رحت عليها وصلت الصبح اسطنبول، بتعرف طريق طويل. نمت الساعة 10 الصبح، قعدت الساعة 1 قلت له لرفيقي افتح لي انترنت، ما اعرف افتح انترنت. كنت اول ما اشتريت ما جايب هاتف اخوي، فتحته وانه صورة اخوي شهيد، اول صورة بفتحها. ايش يا ابراهيم ايش ولا الشغل؟ خلص وقفنا على الصرف يعني. ما راح نحسن نشتغل. لا نفسيا ما عاد نشتغل. اي والله. هي انت بتسمعه ولا عم بتحكي معه؟ عم بتحكي معه يا زلمه. حكيت يا بشير. اعطيني لشوف. اعطيه يا بشير. اعطيني ما عم تحكي انت. يا حميد يا حميد. حميد عم تسمع معك ابو بشير يا اخي، خبرون خيو اعطونا النتيجه يعني من الاخير، الزلمه استشهد ام كرمه ولا لساته ولا طلعتوا ما طلعتوا؟ طيب فهمونا للزلمه هون محتار ما بيعرف ايش بده يساوي. يعني يعني لسه ان شاء الله هو فهم من هو فهم من حكيك، فكر انه انت قلت له انه طلعناه والعمر الك الله يرحمه يعني. اخوك اخونا والله يجعل مسوى الجنه الله يرحمه. يعني لسه ما طلعتوا ما مبين شيء. كويس الحكي يا اخي، الله يقويكم واعملوا جهدكم، ما بدي واحد يوصيكم، بعرفكم والله العظيم ابطال، الله يقويكم يا ابطال الدفاع المدني. إيناس مع 8 من زملائها. لم يكن العاملون الطبيون وحدهم الضحايا، فقد قتل أيضا 9. اليوم ضارب كل المشافي بحلب وبإدلب، طلع أهدافه كلها المشافي. هدول شهداء اليوم بالمشفى. 9 دقائق. تعال اسمع بيناتهم.
أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة بإنه بكرة رح يكون أحسن من اليوم اللي راح. دائما يعني بيكون عنا تفاؤل إنه إن شاء الله اللي جاي أحسن من اللي رايح، ولابد إنه يظهر الحق في يوم من الأيام. الحمد لله على كل حال. ولو ما في أمل إنسان يعني لازم يموت. أمل لازم واحد ما يقطعه أبداً. والله يعني حسيت بشعور يعني سعادة سعيد. ما حدا بحس بالسعادة إلا اللي عاشه. محمود تعال محمود شلونك؟ خلص محمود شلونك حبيبي؟ ايش عم تساوي؟ صراحة سعادة لا توصف. طفل بعد سنة ونص ما شفته. شلونك؟ وعلى كل شيء طلع محمود. انه مثل سبحان الله شلون اللي بيزرع شتلة او بيزرع شجرة وبشوفها عم تنمو، ونحن هيك سبحان الله حسينا انه هذا الطفل يعني عاش بفضل الله وفضلنا. فنحن إلنا الفخر كتير وينه هذا ولد محمود، هذا طفل المعجزة ما شاء الله. هذا طلع اسمه هذا طالع الحمد لله أموره بأحسن ما يكون. ايش اسمك؟ محمود ايش اسمك؟ أخذت عبر كتير من هذا الطفل اللي اسمه محمود، إنه الصبر والمثابرة والعمل، إنه ما نيأس أبداً من رحمة الله. إذا واحد له عمر وحياة يعيشها مهما كان يكون إنه راح يعيشها. هلا بالنسبة لبنتي يعني إلي طموح كبير فيها. يعني باني عليها كتير أحلامي. حتى وقت يعني بجي من عملي وقت اللي بشوفها وقت اللي بشيلها هيك يعني بزعل بنفس الوقت على الأطفال اللي راحوا وبالقصف، بس برجع بقول إن شاء الله يعني إنه تكبر وببني عليها كل أحلامي إن شاء الله.
اللي فيه كل نهار. هذا عملي وواجبي، عملي الإنساني اللي إن شاء الله طول ما أنا عايش ما بتخلى عنه. أنا مستعد أقدم روحي وأضحي بروحي كرمال الناس، كرمال هالعمل، لأنه هالعمل مقدس. إنه عم بحاول أقدم شيء للناس اللي حواليتي، عم بحاول أقدم شيء لبلدي. أن شعارنا أولا وأخيرا نحن كدفاع مدني: فمن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.